المهم غنبداو بالرخاص من 20 درهم، اغلى وحده 50 درهم اخويا توفيق. عمر لي الدار معروفة كتباع ب 130 درهم، 150 درهم. شحال غنديروا لها حنا خويا توفيق؟ غندير خويا توفيق هذا كيكو ميلانو ال original اخويا توفيق، هي كيكو لا بغيتي ديال جميع انواع البشره. جميع انواع البشرة. الدهنيه، الناشفه، مخ تبدل الوان، ما تبدلش اللون، وكتبان طبيعية في الوجه اخويا توفيق. الناس كيفاش توفيق les gloss هما راه كاينين عاوتاني، دخلنا شي موديلات زوينين. السلام عليكم. سلام خويا. واش اخويا رفيق؟ اخويا الزين. صافا عليك؟ هاني. حافظك خويا توفيق. عليك. الحمد لله. ايوا اخويا، نتمنى تكون بخير وعلى خير. كاين شي جديد اخويا؟ خويا ديما الجديد. اليوم اخويا توفيق غنهضروا، بزاف ديال الناس كيهضروا لنا على خويا شي fond de teint تكون زوينه، ولا البشرة الناشفه ولا البشرة العاديه، فهمت كيفاش؟ غنهضروا على ال fond de teint اللي كاين اخويا توفيق. عندنا نبداو لي بعد كاتخيس اخويا توفيق. كاتخيس. original اخويا توفيق، هي كاتخيس، la marque كاتخيس، الله عمر لي الدار معروفة كتباع ب 130 درهم، 150 درهم. شحال غنديروا لها حنا اخويا توفيق؟ غنديروا لها ثمن زوين اخويا توفيق، حتى الاخر نقول الثمن. عندنا كاتخيس راه عندنا فيها كاع الالوان. دابا هما normalement، شوف دابا ال original، دابا هادي original. اخويا ياك؟ توفيق. شحال اخويا الثمن ديال الاصلي؟ الثمن ديال اخويا 150 درهم باش كدير original. 150 درهم. 150 درهم. حنا خويا توفيق غنديروا الثمن ولا في الخيال، الثمن خيالي. وباش عرفوا ال original اخويا توفيق، راه عندنا فيها جوج تيكيتات. ال original ديما كيكون معروف double ticket. عندنا كيكون كاع ticket فيها كاع مدوبل. الالوان، ماشي عندنا هادي. عندنا خويا la marque ديال بورجوا اخويا، اللهم بارك، بورجوا شركة معروفه. ويبين لي اخويا، إيه، خليني ما نزوم نعاودش يا اخويا. بورجوا اخويا توفيق، ها هي راه كاينه حتى هي موجوده. عندنا خويا لوريال اللي راه دايرة بلاصتها في السوق حتى هي خويا، السلعة ديال لوريال، الله يعمر لها الدار، عندنا لوريال حتى هي. غنزيدو معاهم اخويا توفيق كاتخيس، l'emballage جديد اخويا توفيق، حتى هو هنا، حتى هو ناضي، كان هذا 24 ساعة كتبقى في الشده، ها هي كاتخيس. تبارك الله راه كاينه موجود الخير ديال السمية، تبارك الله كاينين. عندنا فيها، شوف هذه راه فيها اربعة الالوان اخويا، كاع الالوان كاينين. زيد اخويا عندنا la marque غوتشي اخويا توفيق، شي حاجة اللهم بارك، شي حاجة ولا في الخيال. انا اخويا توفيق عرفتي هاد les fonds de teint كيديرها من الداخل، شي حاجة top اخويا توفيق، والله ما نكذب عليك. في المستوى ياك؟ ولا شوف شوف الخدمه، الخدمه، الخدمة كي دايرة اخويا توفيق، les fonds de teint اللي كتدرك جميع. الشيء ما كيطيحش هادشي. لا حتى شي حاجة qualité اخويا توفيق. ياك. شي حاجة اللهم بارك، ماشي كنعطيك سلعه ديال قديم عاد، فهمتي. زيد اخويا توفيق عندنا مايبيلين اللي هذه بلا ما نهضروا عليها، مايبيلين اخويا توفيق لا ما نهضروا عليها، هذه راه شوف Fit Me. هذه ما كاينش اللي ما كيعرفش، الصغير والكبير اخويا ثاني توفيق. اخويا نزومي عليها. هذه عاوتاني هي راه عندنا فيها كاع الالوان من هذيك شوف أخويا. عندنا من باش 110. بنادم اللي غيجي غيعرف السلعة كي دايرة. عندنا من 110 حتى ل 140 النمرة ديالها. بالنسبة la référence كاينه 110 حتى 140. غنمشيو لواحد marque ميلانو اخويا توفيق، ما كاينش copie مطبوع على شي حاجه. انا خويا توفيق هذا كيكو ميلانو ال original اخويا توفيق، هي كيكو اللاصقه، انا نعطيهم المطبوعة ديالهم باش يعرفوا الفرق اخويا توفيق. كيكو ال copie ديال اخويا توفيق، ها ال copie ديال اخويا توفيق راه هي هادي. شوف شوف شوف، الا جينا لهاد كيكو هادي غنديرو بحال هكا اخويا توفيق، ها. غتحيد. ها انا اخويا غنديرو بحال هكا، ها هي حيدت لينا كيكو مشات. دابا انت اخويا اش كتجيبها؟ باقا غير باش توري. اخويا، غير باش توري ال client، بغى ال original وبغى ال copie اخويا توفيق، ها هو. زيد كمل معايا اخويا توفيق. زيد اخويا. زيد اخويا، عطيني هاد لارين اخويا توفيق اللي باقا ما معروفاش في السوق، ولكن شوف اللي باقي ما جرب هاد les fonds de teint هادي باقي ما جرب والو، والله ما نكذب عليك اخويا توفيق. شي دابا حاجة- يلاه تعرف، يلاه شوف، شي خرجت. حاجة ولا في الخيال، احسن دابا fond de teint حاليا. شوف اخويا العجينة ديالها كي دايرة، خدمة اللهم بارك. زيد اخويا، زيد زيد نشارك معاك حاجة اخرى. عندنا اخويا توفيق فلوغمار. ولكن اخويا شرح لينا ان la peau، ان بشره. شوف، علاش اخويا شي شوف كصدعتينا بلا؟ شوف الشيء la marque اللي عطيتك ديال جميع انواع البشره. جميع أنواع البشرة. الدهنيه، الناشفه، مختلطه، جميع انواع البشره. بالنسبة للناس اللي عندهم الحبوب وداك الشيء. اللي عندهم الحبوب اخويا شوف غنشكر لهم هادي اخويا شوف لاري، شوف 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 لاري، قرب قرب اخويا شوف. بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم الحبوب هما اللي كيعانيو يعني من هاد الشيء هذا. لكن هادي راه بالنسبة la peau sensible راه مزيانه، بالنسبة للبشره الحساسة راه مزيانه. هاد ال marque هادي لاغين تكون في 24 ساعه، SPF 15، المهم ناضيه. شوف. وعند خويا راه ديما جديد. زيد اخويا زيد. عندنا هذه اخويا توفيق، هذه بالنسبة للناس اللي كتبغي شي حاجة طبيعية في لكن اخويا وجهها. كاين شي وحده اسمعني بيض بحال مزيان. هكا. اسمعني مزيان، هذه بشي حاجة كتبغي شي حاجة طبيعية في وجهها، كنديروا لها بحال هكا اخويا توفيق. زيد زيد zoom، قرب قرب. هاك اخويا دير شوف، لي هنا. ها انا اخويا شوف غنديروها هنا، شوف هي بيضة ياك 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 الشي بيضه، ولكن اخويا شوف الا درنا لها الطريقة هذه، شوف هاي، شوف شوف كيتبدل اللون ديال اخويا، شوف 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 كتمشي على حساب سبحان شوف، الله شوف. العظيم اخويا. كتمشي على حساب اللون ديال البشرة ديالك. شوف ديرها السمراء، ديرها البيضاء، ديرها الدراويه، كما كان النوع ديال الدري ديرها كتمشي معاها. ها هو تبدل اللون، ما تبدلش اللون، وكتبان طبيعية في الوجه اخويا. شوف غنسكت شي حاجة خفيفة. ها هي l'emballage ديال اخويا، شوف كوفر كوكو معروفة. كوفر كوكو. كوفر كوكو معروفه، الثمن ديالها دايرة في الفيسبوك الثمن دايرة لها شي 99 درهم. حنا غنديروا لها خويا شوف الثمن خيالي، غنديروا لها 45 درهم. 45 درهم. 45 درهم هذا الموديل هذا. وبالنسبة لهادو خويا شوف عاوتاني كل وحده والثمن ديالها، ما تناقشوش عليها الثمن ولا في الخيال، وسلعه qualité. اللي بغى داكشي ال deuxième copie شي حاجة. هو خويا كاين. ونشوف كلشي ياخذ وصافي. كلشي ياخذ، شوف اللي عنده واللي ما عنده، شوف كلشي غيدير. دابا المشكلة كيجي عندك واحد عنده 20 درهم في جيبك يقول لك عطيني خويا. fond de. شنو نعطيوه fond de teint واعر وبثمن مناسب. هذا هو المشكل دابا، هذا هو غنعطيوه المشكل. الثمن خيالي، شوف غنعطيوه بالثمن ديال ال original وكلشي يدير، هادشي كيعوض شي كيقول. داكشي اللي كاين، والله الا شي كيعوض شي اخويا. الله الخير اخويا. الحمد لله، الحمد لله. لا les poudre ات اللي بغيتي كاينين، ها هما SVR، La Roche-Posay حتى هي راه كاينه، La Roche-Posay اللي فيها écran fond de حتى هي راه كاينه. خاصك اخويا على الماركات العالميه. اخو بيبي اللي ضد خدمة الماء حتى هي راه هادو. كاينين اخويا، شوف حتى هي راه كاينه موجوده. عندنا ميني ستار حتى هي بلا ما تناقشوش، la marque معروفه. عندنا MAC معروفة حتى هي اخويا توفيق. عندنا كاع les marques تبارك الله، والثمن ديالهم شوف كيبدا من 20 درهم وانت غادي اخويا توفيق. شتي les fonds اللي كيتوجدوا عندنا في المحل من 20 درهم، اغلى وحده شحال غنديروا ليها؟ اغلى وحده غنديروا لها 50 درهم. 50 درهم. original غنبيعوا لهم 50 درهم اخويا توفيق. هاي Bourjois دابا اي حاجة في ما يبين ال comptoir كدير 20 درهم. خويا غنبداو لهم الثمن اي شحال حاجة. كترخيص اخويا؟ هادي اخويا شوف كلهم قلت لك هاد ال original غنديروا لهم من 50 درهم الحد ديالهم. المهم غنبداو بالرخص من 20 درهم، اغلى وحده 50 درهم اخويا توفيق. ولكن دابا كترخيص 150 درهم درت ليا 50 درهم. غنديروا له اخويا 50 درهم. علاش؟ غنشاركوها مع ال client ديالنا اخويا توفيق، غنعطيو ال client الزوينين ديالنا اللي كيستاهلها اخويا توفيق، ونولفوا من المحل وسلعه زوينه. حنا جبنا بواحد الثمن زوين، حتى حنا غنربحوا واحد البركة قليله وغنبيعوا بثمن زوين. ما غنديرش داكشي اللي كاين صراحه. ما غنديرش حنا ديك القضية ديال بان هي راه دايرة 150 درهم بلاصة غنبيعها ب 150 درهم. نبيعها ب 150 درهم الا جبتها انا طالعه في الثمن، فهمت كيفاش؟ اما جبت شوية غادي مثلا جبتيها برومو خليها برومو ال client. جبنا برومو ديال راس العام، كانوا دايرين في راس العام واحد البرومو، جبنا برومو. ها هو حنا هاد البرومو غنشاركو مع ال client ديالنا، ما داكشي اللي كاين. ما غنستغلوش الفرصة كما كيقولوا، فهمتي؟ وهذا ما كان اخويا توفيق. les gloss هما راه كاينين عاوتاني، دخلنا شي موديلات زوينين هنا. الناس اللي كتبغي شي حاجة ماشي mat هما راه كاينين، اللوينات transparent هما راه كاينين اخويا توفيق. ايوا خويا اللهم بارك. شوف والله الا صراحة هادشي عندك زوين تبارك الله. بالنسبة les écrans جميع انواع واشكال ديال les écrans. هادشي كاين اخويا توفيق. les écrans راه pharmaceutiques راه ماشي عاديين، يعني بالنسبة كلشي كاين اخويا توفيق. الكبيرة راه هي متوفرة في كاينة المحلات موجودة ديالنا أخويا توفيق. كاملين، لا الصغارين لا الكبارين، واللي بغى اي حاجة يجي عند خويا رفيق وباحسن ثمن.